السلام عليكم. الفيديو ديال اليوم غادي نهضروا على البروتوكول او جي ار بي. الوغ شنو هو جي ار بي؟ دونك هو بروتوكول دو روتاج بروبريتير سيسكو اللي بان في 1992 واللي كيخدم غير في لي زيكيبمون سيسكو. دونك شنو هما المزايا ديال هذا البروتوكول؟ او جي ار بي هو بروتوكول دو روتاج كلاسليس، يعني سون كلاس، بمعنى اخر كيسيبورتي سي دي ار او في ال اس ال. و جي ار بي كيتعامل بلوكو في لا ميتريك ديالو اللي كيتدخل فيها ولا اللي كتدخل فيها عده قيم، منها لا بوند باسونت، لو ديلي، لا شارج ولا فيابيليتي. لا ديستونس ادمينستراتيف كتقدر ب 90، الى جانب انه بروتوكول دو روتاج ا فيكتور دي ديستونس. الالغوريثم اللي كيستعمل هو ديول ديفيوجن ابديت الغوريثم. و جي ار بي كيصيفط لي ميزاجور ديالو في اون ادريس دو مونو ديفيزيون اللي هي 224.0.0.10 اللي ديكلونشي او بيريوديك، بمعنى اخر ينتظر حتى كيطرا شي شونجمون في لا توبولوجي حتى كيصيفط لي ميزاجور ديالو. بجانب الحمايه و جي ار بي كباقي لي بروتوكول دو روتاج كيمكن لينا نحميو لي ميزاجور ديالنا بان لوكين و باسورد. الوغ غادي نشوفو لي تيب دو باكي اللي كيصيفط او جي ار بي. دونك اول حاجه ولا اول باكي اللي كنلقاو هو الباكي هيلو اللي كيمكننا من التعرف على لي روتور اللي مكونفيغوري فيهم هو جي ار بي. ثاني حاجه لو باكي دو ميزاجور هو اللي كينشر المعلومات الخاصه بالروتاج الباقي لي روتور. كنلقاو باكي دو روسو و باكي دو دوموند و لو باكي دو ريبونس. و جي ار بي بدورو كيجيري 3 ديال لي تابل. دونك كنلقاو لا تابل دو فوازيناج، لا تابل دو توبولوجي و كنلقاو لا تابل دو روتاج. الوغ في البراتيك غادي نخدمو بنفس الماكيت اللي سبقنا خدمنا بها التي بي اللي من قبل. دونك عندنا 3 ريزو اللي هما 192.168.10.0.24 172.16.0.0.24 و 192.168.20.0/24. دونك هاد لي ريزو هادو سيباري بار دو ريزو اللي هما 10.0.0.0/30 و 10.1.1.0/30. الوغ غادي نديرو ان شو اي بي انترفاس بري باش نشوفو لي زادريس اي بي اللي عطينا لي زانترفاس ديالنا. الوغ عندنا الانترفاس جيجا ايثرنت 00 عطينا لادريس اي بي 192.168.10.1/24 و الانترفاس سيريال 10 اللي عندها 10.0.0.1/30. نفس العمليه غادي نديروها في R2. دونك ان شو اي بي انترفاس بري و كنشوفوا الانترفاس جيجا ايثرنت 00 عندها 172.16.0.1/24. الانترفاس سيريال 10 عندها 10.0.0.2/30 و الانترفاس سيريال A1 عندها 10.1.1.2 R3. دونك الانترفاس جيجا 00 عندها 192.168.20.1/24 و الانترفاس سيريال 10 عندها 10.1.1.1/30. الوغ باش نكونفيغورو لو بروتوكول جي ار بي دائما مود كونفيغوراسيون جلوبال كنديرو روتر او جي ار بي وكنختاروا واحد الرقم اللي كيتسمى لو نيميرو سيستيم اوتونوم. هاد لو نيميرو هذا خاص يكون في كاع لي روتور اللي بغينا نكومونيكيو بيناتهم بالبروتوكول جي ار بي. في الحاله ديالنا غادي نديرو 100. الوغ من بعد كندخلوا لي ريزو ديريكتومون كونيكتي ل ار 1. دونك كنديرو نيتورك وكندخلوا لادريس ريزو اللي في الحاله ديالنا عندنا 192.168.10.0 و كنزيدو لو ماسك جينيريك. الوغ شنو هو لو ماسك جينيريك اولا كيفاش كنديرو باش نحسبوا هذا لو ماسك هذا؟ عمليه سهله. كنديرو لو ماسك نتاع /32 اللي هو 255 كنديرو موان ولا كنقصوا منه لو ماسك اللي عند حنايا. في الحاله ديالنا عندنا /24. دونك غادي نديرو 255 و لو ريست ولا اللي شاط لينا هو اللي كيتسمى لو ماسك جينيريك. دونك لو ريست غادي يكون هو 0.0.0.255. دونك هذا هو لو ماسك جينيريك نتاع /24. دونك من بعد كنديرو نيتورك وكندخلو لادريس ريزو ديال 10.0.0.0 و حتى هو كنديرو لو ماسك جينيريك نفس الطريقه اللي درنا قبيله. كنعاودوها دابا /30 اللي لو ماسك جينيريك ديالها هو 0.0.0.3. الوغ نفس العمليه غنديروها في R2. دونك دائما مود كونفيغوراسيون جلوبال conf t روتر او جي ار بي وكنديرو 100 اللي هو لو نيميرو سيستيم اوتونوم. دونك كندخلو لو نيتورك الاول اللي هو 10.0.0.0 و لو ماسك جينيريك نتاع /30 اللي هو 0.0.0.3. لو نيتورك الثاني هو 10.1.1.1.0 لو ماسك جينيريك ديالو هو 0.0.0.3.
وكندخلوا لي نيتورك الثالث اللي هو 172.16.0.0. لو ماسك جينيريك هو 0.0.0.255. دونك لو ماسك جينيريك نتاع سلاش 24. الوغ غادي تلاحظوا معايا واحد الميساج اللي اون فوا دخلت لادريس ريزو ديال 10.0.0.0 يعني لا ليزون ما بين R1 و R2 دونك ولاو نيبرز يعني ولاو اون فوازيناج. دونك نفس العمليه غنديروها حتى هي في R3. دونك اون مود كونفيغوراسيون جلوبال كونف تي روتر و جي ار بي كنديرو 100 ومن بعد كندخلوا لي ريزو ديريكتومون كونيكتي. دونك كما كتلاحظوا العمليه سهله. كنديرو نيتورك 10.1.1.0 ولو ماسك جينيريك اللي هو 0.0.0.3. لو نيتورك الثاني اللي هو 192.168.20.0 ولو ماسك جينيريك نتاع سلاش 24 اللي هو 0.0.0.255. الوغ غادي نديرو في R1 شو اي بي روت باش نشوفوا لي روت اللي عندنا. دونك لا روت الاولى كما كتلاحظوا سي سيتادير سي اون روت اللي ديريكتومون كونيكتي اللي هي 192.168.10.0/24. دونك لا روت الثانيه اللي هي 172.16.0.0/16. دونك دي ولا لا لتر دي كتعني انها واحد لا روت اللي جاتنا من بروتوكول دو روتاج و جي ار بي. وهاد لا روت هذه هي لادريس ريزو ديال لان اللي كاينه في R2. الوغ لا روت الثالثه اللي هي 192.168.0/24 اللي هي لان ديال R3. وعندنا لا روت الرابعه اللي هي 10.1.1.0/30 اللي هي لا ليزون ما بين R2 R1. وكاينه اخر روت اللي هي 10.0.0.0/30 دونك سي اون روت اللي ديريكتومون كونيكتي ل R1. دونك غادي نديرو شو اي بي روت في R2 باش نشوفوا حتى هو لي روت اللي فيه. دونك كما كتلاحظوا معايا لا روت الاولى هي 192.168.10/24 و لا روت الثانيه اللي هي 192.168.20.0/24 اللي هي لادريس ديال لو ريزو لا اللي كاين في R3. الوغ غادي نديرو ان نو اوتو سامري في لي روتور 3 باش نلاحظوا الفرق في لا طابل دو روتاج لانه باغ ديفو او جي ار بي كيدير لو ريزومي. الوغ نفس العمليه دونك في R1 غنديرو شو اي بي روت كما كنلاحظوا عندنا 3 روت اللي هما 172.16.0.0 هي اللان ديال R2 192.168.20.0 اللان ديال R3 و 10.1.1.0 اللي هي لا ليزون ما بين R2 و R3. الوغ غادي نزيدو اون كوموند باش نبلوكيو لي ميسيون ديال لي ميزاجور في لي زانترفاس جيجا ايثرنت اللي بالطبع لي ميزاجور في هاد لي زانترفاس ما غاديش ينفعونا في حتى شي حاجه دونك ما عندهمش يوتيليتي il vaut mieux اننا نديزاكتيفهم. دونك لا كوموند هي سهله كنديرو باسيف انترفيس وكنختاروا الانترفاس اللي بغينا نبلوكيو فيها لي ميسيون ديال هاد لي ميزاجور. اكزامبل ديالنا حنا في هاد الحاله غنديرو جيجا ايثرنت 00. دونك كيما غادي تلاحظوا ان لي ميزاجور غادي تبلوكاو في هاد الانترفاس. الوغ دابا غادي نديرو واحد تيست دو كونيكتيفيتي باش نجربوا البينغ ما بين بي سي 1 و بي سي 3. الوغ غادي نديرو بينغ 192.168.10. دونك كيما كتلاحظوا لنا البينغ دايز يعني ان بي سي اللي كاين في لو ريزو لا نتاع 192.168.10/24 يقدر يكومونيكي مع اي ادريس ولا اي بي سي اللي غادي يكون في لوتر ريزو اللي هو 192.168.20.0/24. دونك نتمنى ان هذا الفيديو ينال اعجابكم ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. سلامه.